الدور المشوي: هل ممكن الالتحاق بالنقابة لسن كبير 60 سنة فما فوق ومدة الدراسة في النقابة، وهل النقابة بتوفر شغل؟ بص يا كبير، السن ملوش سن معين. النقابة ممكن تاخدك 60 70 50 سنة أيا كان. بس هل أنت هتقدر تشتغل شغل النقابة وأنت عندك 60 سنة؟ خصوصا لو أنت لسه بادئ. لو أنت مثلا اوريدي عندك خبرة وكنت شغال قبل كده في حتة، الموضوع يبقى سهل بالنسبة لك شوية. لكن لو انت هتبدأ لسه جديد، طبعا انت عارف البدايات بتبقى كلها صعبة شوية. زبالة، شيل، حط، روح هات لي دراي وول، روح هات لي مسامير، روح هات لي مش عارف ايه. بتعمل اكتر فيزيكال ورك يعني، فهيبقى الموضوع صعب بالنسبة لك شوية. بس النقابة ملهاش سن معين، عشان أنا شفت ناس التحقوا بالنقابة وهم مثلا كانوا حاجة و60 سنة، بس هم كانوا اوريدي بقالهم مثلا 20 سنة شغالين بيعملوا بيركبوا دراي وول وكده. فلما بدأوا في الشغل بدأوا كصناعية، ما بدأوش كبلية أو مساعد صغير يعني. مدة الدراسة حوالي بتبقى 4 سنين، وممكن تاخدها في أقل شوية أو ممكن تطول شوية لو أنت مثلا مش هتروح المدرسة في مواعيدك. والنقابة بتوفر لك شغل، والنقابة بتوفر لك شغل كتير. وكمان في حاجة اسمها زي اوت اوف ورك ليست. انت لما بتبقى مثلا مفيش شغل في الشركة اللي انت فيها، بتحط رقمك واسمك واليونيون ممبر بتاعك والكلام ده كله على الليستة بتاعتهم. ولو في حاجة وهم طالبين ناس ودورك جه، هيتصلوا بيك ويقولك مثلا الشركة دي محتاجاك، او انت فاضي ولا لسه بقيت كنت شغال في حتة تانية ولا لأ. يعني فاهم، بيتواصلوا معاك وبيشوفوا انت لسه محتاج الشغل ده ولا لأ. ولو انت قلت لأ، بيشوفوا اللي بعديك على طول. فأتمنى أكون رديت على سؤالك. شكرا.